أصابت مهجتي حدق الظباء، فكنت لنبلها غرض القضاء. فتاة في لواحظها حرار، وفي أعطافها عيش الهناء. تغار الشمس منها إن تبدت، تظل كسيفة خجلا لرائي. عليها من محياها نعيم، ويكسو وجهها فرط الحياء. وساقاها إذا ما شمت ساقا كساقية تفيض بعذب ماء. جدائلها على الأرداف وافت، كأن سوادها جون المساء. وعرنين كحد السيف ماض، تصيب شباه في جوف الحشاء. ومبسمها عناقيد وكرم، يفيض سلافة من غير داء. وفي وجناتها روض خصيب، يطيب جناه من حسن البهاء. تمنت أن تنال جناه نفسي، وترتع منه في عيش روائي. لها الخفرات من كل الغواني، فداء ما أردت من الفداء. إذا نطقت فياقوت ودر، وإن صمتت أنات في إباء. سعاد أنت يا قمرا تسامى، ومنه تغار أفلاك السماء. إلى أفيائك الغناء أهفو، فكوني حائي الأرقى وبائي. ينازعني إليك هوى دفين، ووجد ما أخال به شفائي. فإن أحيا بقربك فهو سعدي، وأيام المسرة والصفاء. وإن أنأى وأقصى يا لتعسي، ويا حزني ويا طول الشقاء. إذا كن النساء شموع ليل، فأنت الشمس في وهج الضياء. إذا ما الملك زان بلبس تاج، فأنت خريدة تاج النساء. صح الله يسلمك.